بابي. نعم خير. بابي بدي اعترف لك بشيء، okay؟ عجلي خبريني شو بدك، بلا لف ودوران، دغري خبريني شو القصة، خلصيني. أنا lesbian. شو؟ شو قلتي؟ ما عم بفهم عليكي. Lesbian بابي، يعني أنا ما بطيق رجال، أنا بحب البنات. شو؟ بتحب البنات؟ إيه. أنا بنت تحب البنات؟ يا عمي طول بالك يا بيي، روق يا بيي، روق. لك يا بابا روق، لك يا بابا، يا بابا شو بك؟ ما بيسوى لصحتك. وكيف ما بيسوى؟ معقولة أختك تقول لي إنه هي lesbian؟ وأنا أسكت؟ روق يا بابا، طول بالك، ما في شيء يحرز. ما أنا كمان، ما أنا كمان وبحب وحدة، وبتعرف شو عم فكر؟ روح أنا وياها على أوروبا نتجوز ونيجي غاية ونعيش. شو؟ أنت كمان بتحبي وحدة؟ يعني أنت lesbian كمان؟ ولك أنا يا بيي روق يا بيي، طول بالك يا بيي. يا بابا يا بابا يا بابا يا تقبرني، شو بك؟ طب يا حبيبي شو في؟ شو في؟ ما سمعتي اخواتك الثاني البنات انه lesbian؟ يا تقبرني يا بابا، طب ما شو فيها؟ ما شو فيها؟ ما انا كمان بحب جانات بنتها لطنط جورجيت، شو فيها يا بابي؟ شو؟ انت كمان lesbian؟ يا بيي روق، طول بالك يا بابا، روق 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 روق. معقولة؟ ولا الله لا يخليكم اذا بخليكم بالبيت، ولا معقولة ما حدا منكم زامت يحب رجال؟ بابي أنا بحب الرجال. نيا رجال.